السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre داما اللي معروفة في محل اثاث ثقة. اثاث ثقة خدمة المشاهد تاعها والزبائن، ووفرناها لكم خوتنا. هذوكم فيها لمحه وغدوه نشرحوها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه دوك نشرحوها لكم ان شاء الله وطول عليكم. نروحكم la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها ثلاث بيبان منزلقه، زوج à panneaux، وحده في الوسط زاج، هنا درنا لها زاج في ال noir. Les montants تاعها كاع bois hêtre. La finition هذه حاجة معروفين بها على كل حال حنايا. خوتنا نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 40. نروحو للباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يا الله. نروحو للوسط تاعها، الوسط تاعها هنا اللي درنا فيها طاجيره بال chromé. هنا درنا un tiroir، les montants داخل مخدومين كاع بال bois hêtre. هنا كاع les téplis، le haut وال bas خدمة وحده. نروحو لباب troisième، باب troisième كذا ومثلي فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يا الله. عاد اثاث ثقة la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل، خدمة متقونه و toujours فيها رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع الله يبارك. كوننا هذه الشكل تاعها نجمو نشوفو deux visages، نديرو deuxième visage تاعها هكذا تولي لك شكل ضامه. وهذه chambre راهي معروفة في محل اثاث ثقة. كوننا بعد ما شفتو la garde-robe تاعها نروحو le lit تاعها، le lit تاعها اللي خرج simple bon مخدوم le cadrement تاعو كاع bois hêtre. Le grand dossier خدمناه بال antitache، حاجة الله يبارك. هذا بال lingettes يتمسح، خدمة متقونه. Le cadrement هنايا كاع بال bois hêtre. نروحو le petit dossier تاعها، le petit dossier تاعها اللي خرج simple bon ثاني le cadrement تاعو كاع مخدوم بال bois hêtre، حاجة الله يبارك. خوتنا البوكه تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، كي نحسبو من table de nuit ل table de nuit ياخذ 2 متر 60. نروحو table de nuit تاعها، table de nuit تاعها ثاني le cadrement تاعها مخدومين كاع بال bois hêtre. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في البرونز، هنا درنا لها فيها deux tiroirs، les poignées هذو deux sans poignées، هام les poignées تاعنا خاوتنا. و toujours راهي تركيه والداخل مخدوم بال multipli. و la finition كيما تشوف la garde-robe ولا le lit ولا la coiffeuse خدمة واحدة. خاوتنا بعد ما شفتو table de nuit وال banc نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها style commode. Le cadrement مخدوم كاع بال bois hêtre، فيها trois tiroirs، هنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir. Le cadrement تاع الكادر هنا كاع مخدوم بال bois hêtre، finition وحده الله يبارك. خوتنا هذه الضمة اللي معروفة في محل اثاث ثقة والسعر تاعها يبقى هو هو. كما قلنا لكم السعر تاعها ب 17 و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خوتنا اي حاجة تعجبكم في المحل اثاث ثقة ثم اتصلوا وحنا ان شاء الله نكونوا في خدمتكم. خوتنا ونزيدو ن proposer لكم le pack، le pack هذا يبقى toujours promotion. هذا le pack au lieu تاع 6 مليون عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك، فيه sommier coffré، matelas détente، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع عريش. هذا نعطوه لك كامل مكمول 3 مليون 500. خوتنا ان شاء الله هذه الضمة تكون نالت الاعجاب. اي حاجة تعجبكم في محل اثاث ثقة اتصلوا بنا وحنا نكونوا في الخدمة. خوتنا واش نقول لكم؟ نقول لكم بعد الكلام كاين السلام.